والله انا بالنسبة ليا كنا انا واش قلت، يعني واش خممت، يعني زوج ممثلات بزاف، هذا يشكك في المصداقية تاع البرنامج، فهمتني؟ وكنا بزاف من صحاب Alger 16، donc c'est pour ça خيروا quelques-uns. ان شاء الله هذا العام انا ولا لا لا. donc مازالك ان شاء الله تحاولي باش تشاركي في البرنامج. ماذا بيا نخسر شوية وزن ونعاود نولي كيما كنت زمان.